مرحبا بكم الدراري في فيديو جديد. هذه ما غاديش تكون gameplay، هذه غيكون واحد ال série جديدة ان شاء الله اللي غادي نبداو في الفيديوهات ديالنا. هي الفكرة في شكل غادي نديروا les réactions على ال reels اللي كيصيفطونا الدراري اللي معنا في ال groupe. اللي بغيتو تكونوا حتى نتوما غتصيفطوهم لينا، ما عليكم غتدخلوا غير الانستغرام اللي كيبان لكم هنا لتحت وصيفطونا كاع ال reels اللي كيبان لكم مزيان باش ان شاء الله تبانوا معنا في الفيديوهات الجايين. ودابا let's go باش نبداو ال réaction ديالنا، وما تنساوش تخليونا commentaire وتقولوا لنا واش عجبكم ولا ما عجبكمش هادشي. الا وصل هذا الفيديو ل 30 like، واخا 30 زعما راه كتبان لكم نتوما قليله، ولكن الا وصل 30 like انا نلوحوا part 2، وغادي نبقاو غاديين ان شاء الله حتى نوصلوا شي partie اللي يكونوا داكشي هربان، ونبقاو غاديين ان شاء الله ما نحبسوش، ولكن في نفس الوقت راه كنبقاو نلوحوا ال games. داكشي علاش ديروا abonner وفعلوا الجرس و let's go. غا normalement باش غنقول لكم راه هاد ال memes اللي غادي يكونوا عندنا غادي يكونوا عندهم علاقة en général داكشي اللي funny، اما ديال ال games، اما زعما ال memes اللي normal anglais ولا عربيه، غيكون تقريبا داكشي كامل مخلط باش ناخذ من كل حاجة شويه. بلاتي، هذا قال لك فاش كت installer l'antivirus اول مره. زيد. في ال côté ديالي انا الدراري والله ما كنامنش حيت سميتو l'antivirus. صافي télécharger شي حاجة تحمل مسؤوليتك، يا اما crack يا اما شي فيديوهات يا اما الالعاب والاتاوي. شوف télécharger شي حاجة يا اما تعرف منين télécharger ولا سير خلص خذ داكشي officiel. ما تقولش لي زعما l'antivirus والالعاب، راه شوف داكشي كيبقى اشاعه. بقاش الهاكر اللي كان غيدخل لك ال PC راه غيدخل. ما تقولش لي عندي antivirus Avast Pro 15 Max ولا شي، ما كاينش داكشي تخربيق. السلام عليكم ورحمة الله. وين راني انايا؟ OK، راك في الجزائر. ناري الميم. بعت الان، طيشتك هنا الان، هذه هي. قال لي الآن. تبعتي الان. الجزائر هي الان. واحد هربني كاتب لي الان في خنشله. ناري، قال لي بقيت متبع الان طحتي في خنشله. What the fuck. GG، I'm going to bed bro، we can't under. فهمتوا ال plan ولا ما فهمتوش؟ هذا فاش كتكونوا طروحة كاملين اللي كيجي كتخسروا فيه حتى كتوصل ديك الوقيته اللي خاصكم تفرقوا فيها، كتكونوا طولتوا زعما في التقصار، كتقول لعشيرك راه خصني نمشي، كيقول لك لا لا اجي اجي، باقي لنا واحد الطرح واحد خصنا ضروري نجيبوا ال win، ما يمكنش نمشيو بلا ما نجيبوا ال win، وتمر الساعات والساعات. انظر للمرأة المطلقة دائما ان هي اللي غلطانة. هذا نظرته غلط. المرأة المطلقة. صاحباتو غيصحح هي كتضحك. ينظر للمرأة المطلقة دائما ان هي اللي غلطانة. بلاتي، قال لك دخلت على ال YouTuber مصري تبي تشوف شرح عن شي لعبه هو باول 10 دقائق. زيد. هتقنعني ان انت صليت على النبي النهارده يا اسطى؟ ما تجننيش يا اسطى. يا اسطى، الدراري هادي طلعت ديالنا، يا اسطى ما تجننيش شنو الاخرى؟ هتقنعني ان انت صليت على النبي النهارده يا اسطى؟ ما تجننيش يا اسطى، صلي. اه، قال يا اسطى صلي على النبي يا اسطى. ناري، هادي ديما حنا ديما من مورا كنقولوا الدراري مورا المغرب ان شاء الله غادي ندخلوا نقصروا، معاك توصل ديك الوقيته كتلقى واحد جوج في ال groupe، صافي كتبدا تعيط ليك تقول لي ادخل انا جاي انا جاي، صافي مشات قصتنا من الواد لواد وبقينا تما. مصيرك اذا كنا خصنا في وجوه العمالقة ويقصيوك. هذا الدري غيفهموا صحاب Attack on Titan اللي مفرجين فيه، ملي كتكون شخصية ثانوية ولا زعما شي شخصية اخرى راه غياكل حبك ال Titans. اللي ما مفرجينش فيه غاسيروا تفرجوا في انيم الحلاوه. شو كيدير لي جوا؟ والله تجاوبوا معاه. واحد قال لي سواء كنت اساسية او ثانوية او اعدادية او قائد او طباخ او رقاص في Attack. الرجولة سميتو ايساياما، ياك؟ ايساياما ولد الحرام كيقتل كلشي كيجيك تسمع. هاد الفيديو فاش اول مرة شفتو صيفطو المالونغو، عقاش مالونغو كيتبان خونا دار نضاضر. دري شوف الدراري، اي واحد كيبان لك بيهم بيض ودار نضاضر صافي هذاك مالونغو، هذاك هو مالونغو ديال ال groupe ديالنا اللي كيبقى يقتل في Call of، هذاك هو مالونغو هو هذا. صيفط لي فيديو قلت له فاش كان يعلمك باك تصوت يا اسطى اش كيكشف فيه زعما. صافي ال connexion دازت بيناتهم، عارف راسو غيكون العصا. كيفاش sorry؟ لا هذا ماشي مالونغو، ها هو ما كتبوش، ما يمكنش مالونغو مغربي يقول با sorry يقول ليه هاني يا ولدي، فهمتي ديك اللعيبة ديال اسمح لي يا بابا، صافي هاني يا ولدي ما كاينش مشكل، ما كايناش هذه اشاعة. دمر البحيم متصيقه ويدي. هذا مالونغو وكي ما دارش نضاضر هذا، لا ماشي هو ماشي هو. ديروا فراني يا ولد حنيني. افراني. فراني فراني. باش كتخالط لك الفران مع accélérateur فار. فراني. والله اش طرا ليه هذا في الاخر؟ في العشية دام واخا هكا قدام يعشيهم شي لعيبة نهار ديال انتشكا شي resto شي لعيبة زوينة. الاخر صافي العشية راكم عارفين شنو غيدير ليه بلا ما نكمل. غادي عند المدير نديميسيوني بعد ما خرجت لي الفيزا. هذا plan، زيد، والله حتى plan، والله حتى فكرة زوينة هادي. اش بان لكم؟ تورق، ما تقولش لي غيديرها بصح. The fuck؟ لا لا، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. الدراري هادو غيكونوا préparés لها. شكون حاط الكاميرا تما؟ شكون داير؟ يعني يكونوا موجدين لها. واخا شوف كاع اللي كانوا موجدين لها راه ما يمكنش، راه داكشي راه بزاف. شنو كتقول دابا؟ عرفتي مشيتي غير قاصو الرويضه اللورانيه غتمسو، دير مشى غادي تزرو. واش كتسحب راسو الا مات غادي تعاودي تسباونا؟ What the fuck؟ ناض خويا دار انتحار، والله انتحار. When you take the night shift and get Played freaking Call of Duty. تورط، والله احسن حاجة هي. شكون اللي فين لعب Call of Duty؟ هاد راه فات شي حاجة سميتها ال VR فات. شوف هربانه بزاف. حتى شكون اللي كرون قداش؟ والله تناضي. My iPhone 16 can film in 4K 33 FPS. مزيان. قال لك الكاميرا كتصور ال feelings. The fuck؟ بلاتي بلاتي بلاتي. ما شفتي والو، ما شفتي والو، ما شفتي والو. I want this shampoo. You're not getting the big bottle. You don't got that much time left. بالنسبة للناس اللي ما فهموهاش، هادي جدا بغات داك الشامبو. Getting the big قال لها راه ما غاديش ناخذ القرعة bottle. الكبيره. You don't got that You don't got that much left. قال لها راه ما غاديش تكملها زعما، فهمتي؟ ما بقاش هذاك الوقت كامل اللي غادي قدام باش تكمل ديك القرعه، يعني تقدر تموت قبل. Guys, do y'all watch زيد. Nick A30? قال لي واش كتفرجي في داك ال YouTuber؟ على ما اظن داك ال YouTuber كيلوح غير Fortnite، يعني ما كيلوحش في Call of. وهاد ختنا سولاتو قالت لي خصك تكون في Fortnite، يعني ما حدك متبع داك خونا خصك normalement تكون حتى في Fortnite. Shouldn't you be in the kitchen? بعلوك ناض، بعلوك ناض، والله تا ناضي. Some pizza. اي نير خشولها. Guys, The fuck؟ خونا ميكروب ناري، هذا خصو يموت قبل ما يكبر هذا. ناري هذا صافي مشى. قال لك اول مرة تلعب Sea of Thieves. زيد. دا اللي ما كنتش شفتوا الفيديو ديالها راه عاد déjà قصرنا، راه كاينه في عندنا ف la chaîne. Mais normalement كتقدر تتلاقى مع بنادم اخر. هذا جا سلم عليه امي. اي فيديو، اي فيديو هادي مامن بها انا، اي فيديو كتكون بادي بهاد اللقطة النزله ديال البحر عرفها صافي شي حاجة اللي anormal. Yo, y'all ever get that feeling that you're not alone? 'Cause I swear I'm hearing noises coming from the back. Like, I don't even play that ghost shit for real. Yo, y'all ever get that feeling? Racist بناء، هما بيناتهم racist، هو من اللهجة ديالو راه باينة هو خوه، ولكن بزاف شو قلت لك that you're not alone? I swear I'm hearing noises coming from the back. Like, I don't even play that ghost shit for real. Yo, y'all ever get that مكاريب feeling والله that you're تا not alone? مكاريب. ها هو فيديو اخر ديالو مزيان. شوف ديري شي glitch هادو ولاد الكلاب، ما تقولش لي غيطيح عليهم. شوف. واش هاد الغوته الاخرى؟ داري هاد الفيديوهات اللي كنبينو دابا، اللي كنكونوا طالعين دابا، راه كيكونوا déjà الدراري اللي معنا في ال Discord اللي كتشوفهم معنا دوك معسرانين اللي كيصيفطوهم بيناتنا، فهمتيني؟ اللي زعما اللي كنتصيفطوا بيناتنا. وفي هاد اللقطات الرحمن فوكيسا بزاف على Sea of Thieves، داكشي نبقاو نشوفوا شوية Sea of Thieves دابا. انت كيفاش معظم هذا؟ واش كاين هاد ال skin؟ ما تقولش لي غتجي فيه شي وحده من هادوك. بان لي حتى شي جايين، بقات الثالثة ما جاتش. That one almost hit us. I think that one's gonna hit us. الكلب هاو تنشاف والله تا headshot. 1 point the volcano. ال Matrix الدراري نقيين واعرين والله حتى كيديروا فيديوهات ال respect ما يمكنش. خويا البرمجي. شنو تدير في البرمجة؟ البرمجة كنبرمج. شنو كتبرمج؟ قول لينا. كنبرمج اخويا واحد l'application. هاد l'application علاش كدوي؟ قال علاش كدوي؟ علاش كدوي؟ انت ما عارفش صافي واش كتسمع. يلا يلا. ولاد الكلاب، فاش كتبغي تجي يسولك شي واحد كتبغي تصدرو. خويا البرمجي اش كدير؟ ولات ها هو صيفطنا كراطوس، عرفتينا زادت في هبالها مالها. الراجل هو اللي خصو يقول لك نتلاقاو، الراجل هو اللي خصو يقول لك فين هبرتي. واقيلا هادو كيكونوا بحال دوك ال féministes ودوك الفاشلات في كل شيء اللي كيبقاو يعطيو النصائح، واقيلا هادي وحده منهم. اللي خصو يقول لك توحشتك، الراجل هو هذه طاقة الذكوره، الراجل اللي باغي هو يعيش الدور تاع مزيان، respect، هادشي اللي خاصو يطرى لهم، كاين ما ولكن والله حتى هاد الفيديو كنت كنقلب عليه وكنقول هو اللي خصني exactly نبداه في ال départ ديال الفيديو. هو اصلا باش نكون غنساليو هاد الفيديو ساط راه ما يمكنش. بان لكم ديروا شي بودكاست نضحكوا فيه ونناقشوا المواضيع. الدراري هذا الشيء هذا هو البودكاست، هذا نقدروا نقولوا غا réaction، نبدل كلمة البودكاست نحطوا بلاصة réaction، هادشي اللي بيناتنا حنايا. اش بان لكم الدراري نبداو شي réactions اللي غادي نبداو نلوحوهم تقريبا مرة في السيمانه، ولكن على حسب الا ولا فيهم تفاعل مزيان نقدروا نكثروا فيهم في السيمانه. داكشي كامل كيبقى راجع لكم باللايكات ديالكم وب les commentaires باش نعرفوا الفيديوهات راه عجبكم. هاد ال plan هو اللي كنت نقلب عليه، تفرجوا حنا بعد الحلقة الاولى. باش نجيكم زعما الصراحه ودابا غندوي زعما معكم نيشان، راه ما كنوريكمش الفيديوهات ديالنا كاملين 100% على حسب ال niveau اللي فيهم. ال niveau اللي فيهم راه مجد بزاف، ماشي زعما داكشي ال côté الخايب، ولكن داكشي الخايب ماشي ال côté الاخر الخايب اللي كتفهموني، داكشي نعم كنقول ال côté الاخر خايب، فهمتي؟ فيديوهات راه هادشي exactly فهمتي اللي كاين. الا مشيت وريتكم راه يكون هذا الفيديو هو اللي غيطبق عليه هذا الفيديو اللي كتشوفوه هنا. وبهذا غنكونوا دايسين الفيديو الاول، ما تنساوش تخليو like وتهلاو في راسكم ونشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله.